خاص دير جوج دابا. ها. تخرج تربحني. راه صحيح عليك. علاش تربحني؟ يلا نتبادل. انت علاش تربحني؟ خاص تضربها من الجنب. دابا الخروق. ولا ما خاص تبقى تخربق، خاص تلعب بعقلك. ريان، شافك من كيلو؟ 12 كيلو. انت في période de masse ولا sèche؟ sèche. اولا، قبل ما يبدا الفيديو، بغيت نقول لكم الدراري واحد الحاجه. يلا ضربت دوره في la chaîne، لقيت 3000 abonnés. شكرا شكرا بزاف. هادشي باقي الله البدايه، مازال ما درت والو والو والو، وجاي الخير ان شاء الله من هنا قدام. وعقلوا على هاد الهضرة هادي مزيان، غادي تشوفوا ان شاء الله شي حاجة اللي هربانه في ال niveau، ولكن ماشي دابا، après. دابا غير كنبريكولي وكنلصقوا اللوح. من بعد مني غادي نبدا نلقى الوقت، غادي نولي نخرج لكم داكشي اللي باغي نخرج. اما هادشي اللي كنلوح دابا، مازال نقول بلي راه شي حاجة باسله. ولا كنت انا كنموتيفي شي واحد فيكم، راك نتوما كتموتيفوني اكثر ما انا كنموتيفيكم. تدخل تلقى les likes، les commentaires زوينين، بنادم متبعك، بنادم كيتسناك، بنادم كيجي عندك privé كيقول لك هضره زوينه. donc الدراري، شكرا بزاف على هادشي اللي بغيت نقول في الاول ديال الفيديو. ما تنساوش الدراري، ما حدنا باقي في الاول ديال الفيديو، ما تنساش تامي la vidéo، تابونا، هذه هي ال motivation ديالكم ليا. يلا نخليكم مع الفيديو. اول حاجة بغيتكم تعرفوها على الكتاف هو انه كيتكون من ثلاثة ديال العضلات. كاين muscle القدام، كاين muscle في الجنب، وكاين muscle اللور. من بعد ما سخنت مزيان ال triceps والكتاف من الجناب والقدام واللور، بديت بال dumbbell shoulder press. الا ركزتوا معايا مزيان في هاد التمرين، غتلقاوني كنترينيه وانا ناعس. ها كنضحك. المرافق ديالي ما كنسرحهمش كاملين باش نخلي الضغط كله على كتافي، والدامبل كنخليهم مايلين شوية باش ما نلعقاش في les côtes. بديت باوزان اللي خفيفة شوية وبديت غادي وكنطلع. هاد التمرين كيخدم الكتاف بزاف من الجناب وشوية من القدام. في المجموعة الثانية ما لقيتش les haltères اللي بغيت، داكشي علاش عديت ب la barre بنفس الوزن ديال les haltères اللي كنت باغي، ومن بعد غادي نزيد نتقل وغادي نرجع les haltères. الا سولتوني علاش ما كنخدمش بالباره وكنخدم ب les haltères، السبب هو انه الباره تقدر تهز فيها بايد اكثر من ايد، وهادشي ما بغيتوش. كنخدم ب les haltères باش كل ايد تاخد حقها، يعني كل كتف غادي ياخد حقه وغادي يخدموا نفس الخدمة. خدمت فيه 4 ديال المجموعات، ما حسبتش الاولى لحقاش دخلتها غير في التسخان. من بعد التمرين الاول دزت للتمرين الثاني، dumbbell raises. هاد التمرين هو احسن تمرين عندي في الخدمة ديال الكتاف كاملين، لحقاش كيخرج لي الكتاف الجناب كيبينهم واسعين. هاد التمرين هذا كنخدم فيه 7 ديال المجموعات. مني كتطلع ال côte ديالك تيكون هو الفوقاني، والمساحة ديال ال traps كاع ما كتقلص، خاص المساحة ديال ال traps تبقى هي هي، والضغط كامل يجي على كتافك من الجناب، كاع ما تدخل يديك ولا traps ديالك. خدمت فيه 7 ديال المجموعات، والمجموعة الاخرى فيها drop set، اي انني كنخدم بواحد الوزن ثقيل، مني كنعيا كنحطو كنهز وزن خفيف منه وكنخدم به حتى هو حتى كنعيا. من بعد هذاك التمرين دزت لل dumbbell front raise. هاد التمرين كيركز على الكتاف من القدام، حتى هو كيبان ليا من احسن التمارين اللي كاينين في الكتاف القدام. كنركز مزيان على انه الطلعة غادي تجي من الكتاف القدام وما غتجيش من ايدي ولا شي بلاصة اخرى. حتى هنايا traps كاع ما خاصو يتونجاجا، والتركيز ديالك كله تحطو على الكتف من القدام. خدمت في هاد التمرين 4 ديال المجموعات، ركزت فيهم مزيان على الكتاف من القدام. في هاد المجموعة هادي خدمت كل ايد بوحدها باش نزيد في التركيز ديالي على ال muscle، حتى هو في الاخر ديالو خدمت drop set. من بعد هذاك التمرين دزت لل spider bench front raises. كنت باغي نخدمو هكا ب disque، ولكن لقيت الكراسة كلهم عامرين، داكشي علاش درت نفس ال position وخدمت بلا كرسي. ركزت على الكتاف من القدام حتى هو، وال traps كاع ما يتونجاجا لك في الخدمة. خدمته بحال ما هكا محني باش ما نعاونش برجلي في الطلعة ونبقى مقاد. لو كان الكرسي كان غادي يكون احسن، mais ما كاين حتى مشكل. من بعد هذاك التمرين اللي خدمت فيه 4 ديال المجموعات، دزت الكتاف من اللور. هاد التمرين هذا ما عندوش سميه وعمرني شفت شي واحد خدمو، انا اللي خرجته راسي، ومن احسن التمارين اللي كيعجبوني مني كندويو على الكتاف من اللور. حتى هو خدمت فيه 4 ديال المجموعات، كل مجموعة فيها 15 ديال التكرارات. ما تدخل لا ظهر، ما تدخل لا biceps، ما تدخل لا triceps، كتاف من اللور صافي. من بعد هذاك التمرين دزت لل bent over lateral raise. هاد التمرين هذا كيركز بزاف على الكتاف من اللور، كتنزل مزيان وكتركز على انه الطلعة كلها كتجي من الكتاف من اللور. من بعد خدمت كل ايد بوحدها باش نزيد ال mind connection ديالي ونركز على الكتاف من اللور مزيان. كان هذا هو البرنامج ديالي للكتاف باش نحصل على واحد الكتاف كيسميوهم 3D، يعني 3 dimensions، كيبانو من القدام ومن الجناب ومن اللور. كل جهة عطيتها 2 تمارين ما كنتقلش فيهم بزاف، كنركز مزيان. من بعد دزت ال biceps، غادي نوريكم فيه غير الخدمة، كنظن بلي ما يحتاج الشرح، كلشي كيعرف يخدم ال biceps. اللي غادي نقول لكم هو انكم في الطلعة ركزوا على ال biceps، ما تدخلوش الكتاف، ما تدخلوش ال traps فيهم حتى هما، وما تبقاوش تعواجوا بزاف، وخدموا بالوزن اللي تقدروا تكونتروليوه. كاع الكراسي ديال ال incline كلهم عامرين، donc اش غنديرو؟ ما نترينيوش، لا نصايبوه راسنا في الحال. دابا غنترينيو. With my feet up on the top floor, screaming Jesus, but that one more. I won't stop until I hear the world scream my name out, name out. Who you are is what you do, not what you say. I bring the bang out, bang out. Ooh, I'm popping, ooh, I'm popping. Oh, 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 ooh, I'm popping, ooh, I'm popping. I made the promise to myself in 99 not to shoot for the sky would have been my biggest crime. Sifted through my teens, growing now I got a dream going. People said you sick for believing, so I sneezed on them. Spent the rest nights focused on the lights. Aim for the stars, cock back, open flight. Then I got caught, hot fingerprints on the shotgun. List of success suspects, and I'm the top one. You could see me like getting swift, and you could call my mama if you ask, she'd admit that. Climbing from the bottom, got grit, and the fools take hits, but the shooter in the pit, cause she fit. So please don't pity me, you see me holding keys, I always like to tease. Won't be the bitch to appease, soon the hoes come running and the checks start coming. But I'm in it for the hike, not the summit. Hi. I won't stop until I hear the world scream my name out, name out. Who you are